بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجهت المعارضة التركية انتقادات لاذعة للرئيس التركي رجب طيب أردوغان في طريقة تعامله مع أزمة الحرائق التي اجتاحت البلاد منذ أسبوع ولم يتم السيطرة عليها، حيث صرح برلماني تركي: أردوغان لديه 13 طائرة والشعب لا يملك سوى 3 طائرات. حيث صرح اتحاد الطيران التركي: طائرات الإطفاء مكهنة وتحتاج 5 ملايين دولار للصيانة. كما ذكر برلماني تركي قائلا: لو كان لدينا طائرات إطفاء مثل 13 المخصصة للقصر لما احترقنا. وصرح زعيم المعارضة التركية: أردوغان يطالبنا بالتقشف ولديه 13 طائرة. وتابعت المعارضة انتقادها متهكمة على الرئيس التركي: لا تبالي بالكارثة واشرب الشاي. هل يستخف الرئيس التركي بمأساة المنكوبين؟ كما ذكر أن العاصمة التركية بلا كهرباء بعد انقطاع التيار عن 11 محافظة كبرى. وما أثار استياء المعارضة كذلك دعم أردوغان لإثيوبيا، حيث دعمت تركيا الجيش الإثيوبي ب10 طائرات حربية وفنيين لتدريب قوات آبي أحمد. حيث أكد أردوغان في اتصال هاتفي مع آبي أحمد دعم بلاده لإثيوبيا في الحرب ضد التجراي. وردت جبهة تحرير تجراي قائلة على لسان المتحدث الرسمي لجبهة تحرير تجراي قيتاشو ردا: أردوغان وطائرات تركيا لن تنقذ آبي أحمد من الهزيمة الكاملة. ليس هذا فحسب، ولكن يتدخل أردوغان في الشأن التونسي. ففي مكالمة هاتفية أردوغان يطالب الرئيس التونسي باحترام سيادة القانون. كما أن أردوغان رفض مساعدة بعض الدول الغربية كاليونان للمساعدة في إطفاء الحرائق منذ بداية الأزمة. هذا وقد سببت الحرائق خسائر فادحة كبيرة في تركيا، حيث طالت قطاع السياحة في تركيا الذي يعاني من أزمات بسبب جائحة كورونا منذ 2 سنين. ونعرض لحضراتكم هذا التقرير حول انتقادات المعارضة التركية لأردوغان في أزمة الحرائق في تركيا. ضحايا في حرائق الغابات في تركيا، 8 قتلى حتى اللحظة، وتشريد آلاف الأشخاص من منازلهم. وتكافح فرق الإطفاء منذ أسبوع لإخماد الحرائق التي اندلعت في مناطق سياحية على الساحل الجنوبي للبلاد، وسط انتقادات شديدة وجهت لحكومة الرئيس رجب طيب أردوغان. ويتهم سكان القرى التي طالتها الحرائق الحكومة بالتقاعس وعدم الاستعداد الكافي لمواجهة الحرائق واسعة النطاق. لو كان هناك المزيد من أطقم مكافحة الحرائق لما حدث هذا. طائرات إطفاء الحرائق لم تكن كافية أبدا، لذلك احترقت القرية بأكملها، منازلنا احترقت. لو كان هنا طاقم إطفاء لما حدث هذا. ووصف مسؤولون أتراك هذه الحرائق بأنها الأسوأ في الذاكرة الحية في البلاد. واعترفت الحكومة التركية بعدم وجود أسطول طائرات لمكافحة الحرائق، وأن الطائرات الموجودة ليست في حالة صالحة للاستعمال. اندلع الحريق في لحظة، كان مثل القنبلة. ماتت 1 أبقاري حرقا. لم أشهد شيئا مثل هذا من قبل. لا يمكن أن يكون هذا حريقا، كان حقا مثل القنبلة. وتهمت أحزاب المعارضة الحكومة بعدم شراء طائرات مكافحة الحرائق. وقالت المعارضة إن الحكومة تنفق الأموال في مشاريع بناء تضر بالبيئة. كما اتهمت حكومة أردوغان بتعريض جهود مكافحة الحرائق للخطر من خلال رفض المساعدة من الدول الغربية بما في ذلك اليونان خلال المراحل الأولى من الحرائق.